Voilà, deuxième partie de ce live. مرحبا بكم باش نزيد واحد شويه نقجروا على فيصل فجر، حيت هو الضيف ديالي اليوم، والضيف ديالنا كاملين. شفت بزاف ديال لي كيستيون واللي دازو غنقدروا نرجعوا لهم توتالور، ونعطيكم نديروا واحد اون بارتي ليبر اونتين الا بقى لنا الوقت، سينو ان شاء الله نعاودوا نديروها مره اخرى. مي اون توكا كيما قال اشبال بوز بوب بوز سون بوب. هي بحقيقه ما كرهتش واحد مويها وداك الشيء، ولكن المهم فوالا. دونك سي عمر دو فلوريد فيديل او بوست. سي موسالي اهلا وسهلا. سي نعيم بونسوار. Merci de lui poser la question ce qui était passé avec lui le vent de touche d'Espagne vers la fin du match à la Coupe du Monde quand l'arbitre a confirmé le but de l'Espagne. Bon, c'est une bonne question, effectivement. On a avec grand plaisir. Alors, Faisal Fajr est avec nous. Tout de suite, on va le retrouver. Alors. Voilà, Faisal. Faisal, merci encore mille fois parce مرحبا. que, كيف ما قلت لك, je sais que tu es très sollicité بزاف لا مع افيك بليزير الإخوان. خويا. وكيف ما قلنا زعماك, tu ne refuses pas les invitations de la part de confrères et de plein de gens, de monsieur madame tout le monde اللي تيتصلوا بك انت واللي تيتصلوا بنيت بالاخوان الاخرين ديال ليكيب دو ماروك ولا دي جوeurs اللي تيلعبوا في à l'étranger. Bon, ça fait vraiment plaisir. Donc, on بليزير avait خويا. terminé la première partie avec le petit, disons, le petit problème qui n'en est pas un. لا لا Bon, c'était vraiment, c'est pas intentionnel. لا C'est لا bon, c'est لا un refrain, نقولوا les عاود خديتي sans aucune intention de عاد ما provoquer. عرفتو شنو هي Hmm. ليستوار ديال هذيك Yeah. الموسيقى، ولكن انا ما عندي مشكل مع اي فرقه. انا كنموت على المغرب وغنموت على المغرب، Ouais. صافي مغربي الحمد تنموت. الحمد نديرو لله دابا. الحمد لله. وداك الشيء علاش راه هما يسون تري تري نومبر بزاف ديال الاخوان اليوم متبعينا بيني وبينك. تقريبا سي المره الاولى اللي عندنا اكثر ان غران نومبر ديال الناس اللي تيشاهدونا، وتنشكرهم بزاف. ونقول لهم بان يا لا بوسيبيليتي دو ريفوار هاد لا بروميير بارتي اي ميم صدير كل لونجسترمون sur la chaîne YouTube msport.ma. دونك تقدروا تعاودوا تشوفوا هذا اللقاء هذا كله مع فيصل. فيصل جالس يلعب ما عليه ما به ياك. تيلعب حتى واحد النهار عيطوا ليه التليفون ولا الكونفوكاسيون ولا عيط ليه الفريق، الفريق الوطني المغربي. قول لي كيفاش امتى وشكون آه الاول، السيد الاول اللي قال لك بان راك عيطوا عليك في 2015 ياك سيتي صا. سيتي ça. Ouais, 2000 2015 2015 exactement. الوغ قول لي عيط كيفاش لي لي عيط كونديسيون. لي كنت في الدار مع خويا توفيق وصحابي مهدي وقيلا، ولا المهم كنت في الدار في لاكورون. صونا التليفون ديالي نورمال. جاوبت، قال لي السلام عليكم، معك بدو الزكي. صافي فاش قال لي معك بدو الزكي فهمت نيشان. ديريكت. ديريكت ديريكت. فهمت. واش انا انت كنت est-ce que tu as fait du pied dès que ça, ou est-ce que tu as essayé d'entrer en contact مع l'équipe du لا Maroc لا ou là voilà لا لا t'as لا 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 concentré في لا الكلوب ديالك. فهمتي كونسونطري. كنت لعبت مزيان لي ماتش المهم لي بروميي موا. داكشي علاش جات لي لا بروميير كونفوكاسيون في شهر 10 في اكتوبر. صافي عيط ليا قال لي السلام عليكم، معك بدو الزكي، جو تو سوي دوبي ان مومون وداكشي. صافي غتجي ان شاء الله، غنجي نشوفك في مالاغا، في الماتش ديالك ديال مالاغا، مهم. حيت غنلعب ضد نوردينا مرابط. جا لمالاغا، صافي مور الماتش ديال مالاغا عيط ليا لا كونفوكاسيون، غتجي لا كونفوكاسيون، غتجي صح. المغرب، خصك تجي المغرب، خصك دير باسبور فهمتي. جيت كلشي هادشي المغرب، درت باسبور مع خويا رضا اللي هو دابا ما بقاش في لا فيدراسيون، رضا والكولونيل اللي كنسلم عليهم بزاف. وصافي ومن ديك الساعه فاش هضر الوغ معايا وعيط. فيصل غادي نعاودو نديرو لا سين دابا. انا خوك، انا بدو زكي، وانت فيصل بيان سور فيصل. انا بغيت نشوف لا رياكسيون منين قطعتي مع بدو زكي. اشنو قلتي لخوك؟ الو فيصل، السلام عليكم فيصل، انا بدو زكي، انا انت بدو بدو زكي. زكي، انت وي. انت بدو زكي. اه. آه، كنت شوك والله، كنت جلست آه. بحال هكا قلت وي السلام عليكم. فهمتي وعليكم السلام، كي ما داير؟ بقيت لاباس كنجيب. عليك؟ الحمد لله الله يحفظك، الحمد لله شكرا ايوا، بزاف. غادي ان شاء الله غادي نجي نتفرج فيك في مالاغا ان شاء الله اذا بغى الله.
ونحتاجوك نبغيوك ان شاء الله تجي تلتحق بالفريق الوطني المغربي. درت بحال هكا التليفون فهمتي، اه زيد. وعيطت على توفيق، توفيق خويا قلت له توفيق اجي توفيق، واو كنقول لي بحال هكا باش ما يسمعش، وهو ما فهمش حتى حاجه فهمتي، مازال ما قلت لي حتى حاجه، مازال ما كنهضرش، غير كنهضر كنقول لي يا لطيف فهمتي وصافي. ابخي جاوبته قلت لي مرحبا ميرسي ميرسي افيك غون بليس سي جونتي ميرسي بزاف شكرا بزاف. وداك الشيء قطع التليفون عندما ما هضرناش بزاف، قطع التليفون قلت له توفيق والله ياك ما بدو الكاميرا زكي، كاشي. لا بدو زكي كيما ابلي قال لي نو والله خويا باش نجي نلعب مع المنتخب داك الشيء. واه هوتنا في الدار واخيرا هوتنا في الدار، واو بزاف شي وما حاجه عيطتيش ما لي بارون، ما يمكنش. عيطتيش لي بارون. لا بيان سور عيط لي بارون ولكن كالميت شويه فهمتي، اه كنت درتهم فهمتي، درتهم سوربريز ما بغيتش نقول لهم فهمتي. داكور. الوالد بزاف، الوالد كان بغى فهمتي بغى يطرطق ولا ما فهمتش ولا قال لي سي فغي واش بصح، نقول لي والله بابا عيط لي بدو الزكي. واو شي حاجه اه بزاف اخويا مراد والله ما نكذبش عليك. واش تتذكر النهار بالضبط، ولا ان مومون في هذاك الوقت فاش عيط عليك بدو، ان مومون سيتي كيل دات كيل موا tu t'en souviens un peu là. سيتي سبتمبر، Septembre, très bien ديبي très bien. اكتوبر، فان سبتمبر ديبي آه. اكتوبر، شهر 9 بحال هكا، الاخر ديال شهر 9 ولا لو ديبي ديال شهر 10 اكتوبر ما بحال Ouais. هذيك. والكلوب هضرتي معاه ديك الساعه، ولا كانت في اخبارهم، ولا كومون سا سي باسي؟ لا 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 ما لا قلتي لهم والو. لا ما قلت لهم حتى حاجه. صافي فاش صيفطوا لي لا كونفوكاسيون هما قالوا لي ها هي لا بري ليست، مهم. ودابا خصك تستنى شويه حيت انا ما فهمتش هذيك وي. فهمتي هذيك صافي قالوا لي نورمالمون غيصيفطوا عاوتاني لا ليست اوفيسيال. وي. صافي فاش صيفطوا لا ليست اوفيسيال جاو عندي لونترينمون، جا عندي لو ديليغي قال لي هاك لا كونفوكاسيون ديالك. ومن اه ديك الساعه درت اوف ارتحت، اه حيت سي. فاش كنت قلت بوتان اسمح لي قلت لا. واقيلا كاين لا بري ليست، واقيلا واش غنكون في لا ليست اوفيسيال، واش آه. غنكون واش ما غنكونش. فاش شفت الكنيه ديالي صافي. وي. عاد ارتحيتي. صافي عاد ارتحت، عاد نعست آه. مزيان، عاد تقول غنمشي للمنتخب ودابا كيفاش غندير، كيفاش غنكونوا شنو غنديروا. واو دابا المنتخب انا من الصغير كنلعب في الجاردن وكنقول انا باصير خويا حدا كاماتشو انا وهذيك، كنت آه. كنشري لي توني. فكرت في وي. بزاف د الحوايج فاش كنت كندور مع ولد خالي كندورو في كازا، وكنقول ليه ان شاء الله غنجي غنلعب في هذيك التيران في دونور غنجي. بزاف فكرت في Ouais, بزاف د ça الحوايج c'est un grand moment, un grand moment. والله بزاف. Alors entre la convocation et le voyage et l'arrivée au Maghreb ou l'accueil Bedou Zaki, alors هنا هضر لي un peu على هاد la sensation ديال le فهمتي rassemblement كيفاش. دابا علاش انا دابا في المنتخب، علاش فاش كيجي شي واحد جديد اللي جديد عاد دابا جا انا كنمشي نيشان عنده. وي. انا خصني نمشي نيشان عنده ونهضر معاه باش يكون مرتاح، باش يدخل مزيان، باش يكون exact. مرتاح في لو جروب فهمتي. حيت انا فاش مشيت جاو عندي الدراري، Mm. عقلت عليهم جاو عندي اللاعب ديال البطوله والحاج شاكير نقاش نوصير والحاج شحال ياجور فهمتي. جاو عندي وي. ديرار اللاعب اللي كيلعبوا في اوروبا، ديرار عبادي بن عطيه فهمتي. وي. جاو عاونوني فهمتي، حيت شافوا شافوك راك خ... وي. فوالا اه اه شوكي شويه، اه حيت اه. علاش ديرار بن عطيه Mm. فهمتي براده. دراري. الدراري اللي كنت كتفرج فيهم في التلفازه، عمر كدوري قدوري كنت كتفرج فيهم في, في التلفازه، ودابا اه انت معاهم. يوسف العربي فهمتي بزاف واو صافي. bien sûr. انا بقيت بحال فهمتي بحال شي دري، بحال شي ولد صغير فهمتي، كيفرج فيهم. كنت Mm. بغيت ناكل، ما كناكلش بزاف، كنتسنى غير ندخل للشومبره ونحادي التريكو ديال لونطرينمون Ouais. ونلبسو ونصيفط التصويره للعائله فهمتي. داكشي اللي كنت كندير. راني مصور، راني لابس التوني ديال ليكيب دو ماروك. فوالا Ça c'est un moment inoubliable هذا، وهذا المومون هذا جو بزاف ما بونس كو يمكنش. تي لي جوور كلهم تيعقلوا عليها. لا وانا غرافي غرافي افي. j'ai eu l'occasion de vivre هذا المومون معاكم هاد لي 6 derniers mois. من كنت سا سي
c'est des moments inoubliables bien au sûr. chambrage, au bisutage, اه الاغاني وكاين بزاف اغاني خصك تغني خصك تهضر لي سي نورمال. تيميد وكاين بزاف ديال المسائل هكذا وي سي ça fait partie ديال la vie de لا في groupe دو جروب. 2015 donc c'était هذاك le match ديال contre la Guinée équatoriale le 15 novembre. Qualification pour la Coupe du Monde 2018, défaite 1-0. Donc من تماك حتى ل 2016 عاد ترجع ليكيب ناسيونال. واش في هذيك لا بيريود واش قلتي بون ياك ما واقيلا كانت غير واحد التجربه واحد ليسي est-ce que je لا risque de revenir ou non tu t'es posé des questions ولا لا نو جو سي با بوزي دو كيستيون. انا من هذيك لو ماتش مع بدو الزكي ابخي جراو عليه ياك. oui oui exact hein. ابخي دخل غونا ولو ماتش دابخي عيط لي غونا. Ouais exactement لا exactement كونفوكاسيون دابخي عيط لي انا شنو ouais. درت فاش كملت الماتش مع المغرب دخلت الفرقه ديالي ديبورتيفو لا كورون لعبت مي ماتش ولعبت مزيان ما كنتش كنفكر tranquille فهمتي ترونكيل. كندير لو ماكسيموم ديالي وان شاء الله الا عيط لي لو نوفيل اونترينور مرحبا الا ما عيط ليش غايعيط لي ابخي ماشي ان مشكل. شاء الله d'accord وكيف كان لو رابور ديالك مع بدو زكي justement un premier rassemblement un match كيف دازت هذيك لا بيريود معاه ما نكذبش عليه آه. ما كانش كيهضر بزاف آه. فهمتي. حيت اصلا ما يمكنش يهضر معاك انت ولا اخر فهمتي خصو يهضر مع Ouais. اللاعب كامل. ولكن جا عندي قال لي في الماتش الاول قبل الماتش الاول في اكادير قال لي يمكن غتدخل وجد راسك وداك الشيء. ما Ouais. دخلش في هذاك لو ماتش ولكن لعبت تيتولير في لو ماتش روتور في لا Ouais. غيني Exact. اكواتوريال. Ouais. Mhm. مي جا عندي عطى لي كونفيونس هضر معايا شويه فهمتي ماشي Oui. فهمتي داكشي اللي بغيتي تسمع. اللاعب اللي بغى يسمع هو قال لي Ouais. خذ فاش غتدخل ان شاء الله دير لو ماكسيموم ديالك. فهمتي بحال داكشي اللي كدير مع ديبورتيفو صافي حجي شيبه فهامي Oui. صافي ان بيل اكاي ما نكذبش عليك. انا Ouais. عندي دي بون Ouais. سوفينير صافي. الحمد لله الحمد لله واخا bon من بعد il y a eu quelques petits accros mais بعد on va en parler pour lever les ambiguïtés mais il n'y a pas eu d'ambiguïté parce que كما قلت il n'y a pas de langue de bois والحمد لله انت في المسائل ديالك راك tu dis ce qu'il y a sur le لا cœur جو من دي انا بعد سكو جي سور لو كور voilà ما نكذبش. Badou Zaki après j'ai Hervé Renard et là je pense que le courant est passé encore beaucoup plus vite مع Hervé Renard là وي باسكو هو un peu plus proche فهمتي. هو un ouais peu plus proche وكيكون قريب علينا فهمتي. ouais ولكن ما نكذبش عليك هو ما جاش عندي وما كنتش لا ما كانش ouais فاسيل ouais حيت انا ما عاقلت في الماتش الاول خلاني في التريبون. ماتش الي روتور ديال exact كاب فير جلست في التريبون. ouais بقيت بزاف في التريبون ولا ما ouais كنلعبش ولا بونتوش داكشي. ouais بديت انا كنلعب مع بزاف في لا كوب دافريك 2017 ouais, exact صافي. ولكن هذاك لو كورون مع غونا من دخل مزيان بعد حيت هو بروش هو عزيز عليه يضحك معنا فهمتي يهضر معنا صافي وكانت واحد واحد لاميتي تري فور. Mm. Min bad, qui s'est développé avec فوالا le temps. Justement, parfois, c'est ce qu'on reproche parfois à Hervé Renard, le fait qu'il soit un peu ou là, beaucoup ami avec les joueurs. Est-ce que ça, d'après toi, ça doit être une qualité ou là, un défaut? ما نكذبش عليك ابخي. سي فري que dans le fond tu te dis bon ok سي ديفيسيل دافوار فهمتي صعيب تكون قريب مع اللاعب كاملين. Mhm. ولكن انا كنقول المدرب خص تكون بحال الوالد Ah, ان بير ان ouais, بير افيك سي exact. زونفون. Ouais, خصك تكون بروش معاهم خصك تكون قريب ouais, منهم تهضر معاهم تقول لهم اللي ouais. داكشي اللي بغا يسمعوه فهمتي. Un père qui فهمتي communique. فوالا ان بير كيكوموني ما خصكش تخلي وحدين بوحدهم Mm. ووحدين تبقى معاهم فهمتي. هو كان عنده هذيك لا كاليتي. انا نقول لك كاليتي Oui, oui, داكشي oui. كاليتي. Exact, باش exact, باش exact. باش ابخي باش بغي اللاعب يعطيك لو ماكسيموم. Mm. علاش عطينا لو ماكسيموم مع غونا واخا في لي كومبيتيسيون ما مشيناش بعيد. Mm. ولكن on a fait quand même la CAN on est parti en quart de finale avec un groupe حيت il y avait beaucoup de blessés ما كانش بزياش ما كانش بالهندا ما كانش مرابط ما كانش بوفال في ديك الساعه Mm. حيت Ouais, كانوا هادو دي جوار امبورطون. مشينا غير مع دي جوار مع بزاف د اللاعب اللي اول مره غيلعبوا كومبيتيسيون ouais, افريكان صافي. ومشينا درنا لا كاليفيكاسيون ديال لا كوب دو موند مشينا لا كوب دو موند. المهم اون ouais. كاليتي.
exactement, exactement. Les rapports entre les joueurs, il y a eu bien sûr, avec il y a pas, c'était pas, en fait, c'était pas une polémique, ولكن bon, c'est même pas un malentendu. C'est-à-dire, سمعتك, tu t'es expliqué على حمد الله وعلى le problème. Pour moi, c'est peut-être un faux problème parce que Bien sûr. c'est des choses اللي توقعوا في l'air de jeu, اللي توقعوا في الterrain. Alhamdoulilah, je pense que vous êtes toujours en contact, انت وياه. Je pense que vous parlez, je pense, ou j'espère en tout cas que la vie a repris son cours, il n'y a pas eu de problème. لا Juste, الحمد لله. si tu peux revenir justement sur tes rapports مع عبد الرزاق. لا الحمد لله. انا كنت كما قلت لك، فاش شي واحد كيجي وعاد دابا جا في المنتخب، انا عزيز عليا نهضر معاه، نشوف كيفاش كيهضر، كيفاش كيكون، فهمتي؟ حيت Mm. حنا اوني توز دي فخير، فهمتي؟ حنا المغرب كاملين، اون ريبريزونت المغرب كامل، المغرب ديال Ouais, الشعب كاملين، فهمتي؟ ouais, ودابا انا عزيز عليا، مشيت عنده وكنا كنهضروا ونضحكوا. هو كان قبل مني في المنتخب. ah, هو bien كنت sûr, bien كنت انا sûr. شحال من مره كنت كنفرج فيه في Ouais, التلفازه، فاش كان exact. كيجي مع الزاكي وداكشي، مع صح. كيريت. Oui, oui. وصافي هضرت معاه وضحكنا وكنا كنهضروا وكنضحكوا وكنجمعوا، فهمتي؟ Mm. كنا Mm. كنصليو جماع، oui. سون الجماع في الطبله، في Mm. الشومبرا. كنا كنهضروا على المغرب، على البطوله، على البطوله ديال السعودي، فهمتي؟ الفراقي، Ouais, فهمتي؟ كنا كنهضروا ouais. كنضحكوا. ابخي وقع شي مشكل، هما اش داروا لا بريس اون جينيرال، وقع داكشي ديال البينالتي وماشي بينالتي. Ouais, ouais. ماشي هذاك ليستوار ديال البينالتي اللي بقى فيه Mm. الحال، هو اللي مشى بغى يهز حوايجو حيت ما ضربش بينالتي، ماشي داك الشيء. Non, ouais. ولكن ان شاء C'est الله pas انا ça. انا كنقول ان شاء الله هو شي نهار غيهضر. Mm. Ouais. ولا ما هضرش، هو غيرجع في المنتخب، هو Mm. حيت Mm. هو غران جوار. انا Wacha, كنقول il a déclaré c'est-à-dire qu'il a arrêté de jouer pour la sélection. مازال جون. Ah. كيفاش ما بقيتيش تقول؟ Justement, d'abord, si tu devais lui parler, d'abord, si tu étais en contact avec lui directement, qu'est-ce que tu lui dirais, Faisal? غنقول له عبد الرزاق حيد هذيك غنقول له بالضحك، غنقول له خويا عبد الرزاق حيد هذيك لا غوتريت، انت مازال الكره قدام، ومازال ان شاء الله غدير شي حاجه في المنتخب ومازال الوقت ان شاء الله. غنقول له عافاك خويا عبد الرزاق، حيد هذيك لا غوتريت. اش من غوتريت؟ فكر في المغاربه، فكر في الناس كاملين اللي بغاوك، اللي داروا كلشي باش ترجع للمنتخب، فكر فيهم، فهمتي؟ Oui, oui, effectivement, داكشي effectivement. اللي كان. ولكن انا ما عندي مشكل معاه والله، Ah, كنتلاقى معاه نسلم عليه نقول له كي داير اخويا، بخير، هانيه، لاباس عليك، هانيه، فهمتي؟ ما عندنا حتى ouais, مشكل. هو ما عجبوش الحال، ouais. هو داخل ديالو ما ما كانش عجبوش، مرتاح، ما ما كانش كاينش مرتاح. مرتاح، ما كاينش مرتاح، صافي. Mm. غير هو اللي يقدر يقول لك، Ouais, صافي داكشي اللي كاين اخويا. effectivement, effectivement. Mais en tout cas, les rapports sont bons et مزيان. l'équipe du انا Maroc. Ouais. انا خويا مراد ما عمرني انا في الكارير ديالي وقع لي شي مشكل، Mm. فهمتي؟ ما ما عمري في المنتخب وقع لي شي مشكل افيك ان جوار، جامي، ما يمكنش، ما Mm. Ouais. يمكنش، سي با Mm. بوسيبل. سي توس مي فخير، ما يمكنش شي واحد يقول لي. واصلا انا ما يمكنش نكون بحال، لا ما كنلعبش، غنكون معصب مع هذاك Mm. Mm. حيت كيلعب في لا ميم بوزيسيون ديالي، ولا لا، ولا هادي Ouais, ولا هادي، ouais. لا ما عنديش انا داكشي. On joue tous pour ça, خويا اون جو توس بور الدرابو. ها هو pour انت ça. عندك، Voilà. الدرابو دابا هنا وفي Ah, قلبك. exact, انا exact, ما عنديش exact. درابو، ولكن ها هو Ah, الداخل، ها هو الداخل. exact, exact. Ça, ça, ça. والله. Alors, les qualifications, la Coupe d'Afrique, les grands moments, parmi les grands moments, les ch'tos, Faisal, la Coupe du Monde, c'était quand même un moment ماشي inoubliable. C'était, je pense, شي حاجة اللي ما عمرها تقدر تتحيل من لا بالك. ما يمكنش، آه. ميم مره كنعس كنفكر في داك الشيء، كنكون في الناموسيه، كنفكر في لي ماتش، كنفكر في هذاك لو كورنير ديال م. ليسبان، كنفكر في هذوك لي فوت، هذوك لو فار اللي ما خدام ولا ما خدامش. Oui. م. آه كنفكر في نعم هذاك الشيء ما يمشيش. انا مازال عندي لي زيماج ديال لا كوب دي موند 94 ديال Oui, المغرب، oui, oui. مع البهجه، مع Ah, نايبات، magnifique, فهمتي؟ magnifique. ابراهيمي، J'ai revu شا... justement hier. شاوش، Ah, فهمتي؟ c'était. J'étais avec لا le 80 festival, بيني وبينك شفت le festival ديال البهجة البارح. البهجه. J'ai revu les extraits. C'est quelque chose de. انا عندي عقدت في واحد لاكسيون اللي دار، فهمتي؟ حيت ديك الساعه انا عندي 5 ans.
Ouais, ما نكذبش عليك، ما كنتش كنفرج عقلت في التلفازه، ولكن لي mm, زيماج انترنت ديش وداك الشيء bien sûr. عقلت عليهم. بهجه في ضد بلجيكا، بتي Mm, بون، هذه كروش. ولكن لا بروميير كوب دو موند اللي شفت انا 98، ouais, ouais, exact. 98 هذيك لا كوب دو موند عقلت عليه، وكنت كنبكي معاهم. كنت كنشوف باصير كيبكي مع توني، حدا كاماتشو، لاعب كاملين كيبكيو. بكيت Ouais, انا علاش ouais. النرويج خصهم يخسروا ضد البرازيل. Ah, ايوا اي 98, مغربي، ah, اي مغربي قال ضروري البرازيل ah, عطاتي bien شي sûr. 3 ولا 4 للنرويج. Exact, exact, exact. بقى فينا الحال، بقى فينا الحال بقى فينا بزاف هذاك. الحال، بقى فينا هذاك الحال ل- بزاف. ايه هذاك لو ماتش مي ايه مالوغوزمون. اه. انت 20 عام ابخي انت اللي غتلعب لا كوب دي موند. Quelle فهمتي belle 20 histoire. عام. Quelle belle histoire. ça veut dire دي Ah, سوفونير انوبليابل. ما يمكنش تنسى داك الشيء. اصلا le, انا اي ماتش اللي لعبت عقلت عليه، اي ماتش اللي لعبت انا مع ah, المنتخب، لا ولا غيني بيسا ولا غيني اكواتوريال ولا في كاب فير، ولا اي ماتش عقلت عليه. حيت علاش فاش كنجي المنتخب، فاش كنوصل في الاوتيل لو بروميي جور، بحال اول مره اللي جيت. oui, فاش كنلبس توني كنقول اول ماتش اللي غنلعب، فهمتي. c'est bien, très bien. C'est ديما انا بحال هكا. un état d'esprit, mec, qu'il faut avoir quand on est en équipe nationale. Ça, mec, والله c'est, خويا، ah, حيت كنت كتفكر في المغاربه كاملين، فهمتي. كتفكر في ouais, الناس كاملين اللي كيفرج فيك، اللي كيشجعك، اللي كيكون موراك. وكتقول ما يمكنش، فهمتي. ما oui, يمكنش ما يمكنش ما نكونش فرحان. علاش انا دابا ديما موسيقى، ديما oui. نشاط في لونترينمون، ديما نشاط في الطوبيس وداك الشيء. حيت Ah, انت شفتك. كتلعب، حيت انت شفتك. كتلعب في المنتخب وعندك لا شونس، لا بلو، فهمتي. شحال من واحد بغى يكون في بلاصتك. Oui, exact, exact, exact. La Coupe du Monde, فيصل بقى quand même واحد un goût d'inachevé في la Coupe du Monde. حيت صدق كان عندنا لي مويان باش نمشيو بعيد، نمشيو اكثر من داك الشيء. Bien sûr. En plus, Qu'est-ce qui n'a pas marché? C'est le premier en- match, كيفاش bah, on a raté, man, نقول لك صراحة، Hmm, on a raté le coche. هو le premier match اللي فهمتي qui te lance في la hmm. compétition، فهمتي Oui, اللي كيقول لك يلاه سير دابا. exact, exact. وحنا ما نكذبش عليك، بحال قلتي فيقنا في الماتش الثاني، Oui, الماتش ديال البرتغال. oui. ايوا ديال فرنسا، الا لعبنا ضد ايران، بحال الماتش اللي لعبنا ضد البرتغال، Wow. والله تنربحوا 3 ولا 4. Ça c'est. مي الكره هي هذيك الكره، فاش ما Hmm, بغاش تدخل، فاش ماشي، فهمتي. ما يمكنش ما تدخل، ما تدخل دير شي حاجه، hmm, فصافي. hmm. مي ان غو ديناشوفي. علاش؟ Ouais, حيت الجمهور اخو اللي جا، هذاك ouais. الجمهور اللي كان معانا، الا مشينا غير دوزنا هذيك لي بول Hmm. مع هذاك الجمهور. Ah, والله اخويا، دابا الا دوزتي لي بول c'était, مع الاسبان، لو البرتغال، صافي بسم ouais, الله. صافي ouais. بحال Ouais. الموردينا برابط، بسم الله. Ah. Est-ce qu'on on n'a pas sous-estimé l'équipe d'Iran? Bien Ouais. sûr. On a sous-estimé un peu. Pas dans le sens où c'est les joueurs, mes amis, mes frères, mes Mm. coéquipiers. المغاربة كاملين. Ouais. اصلا المغاربة كاملين شحال قالوا غنربحوا الماتش الاول 4، غنعطيو ال4 لايران، وابخي ان Anzedo, شاء الله غنزيدوا البرتغال، فهمتي. ouais. Mais, mais, mais on est quand même sorti avec la tête, فهمتي. Ouais, tête La haute, tête, ah, ouais. la tête Mm. haute. Mais انا مازال كيبقى فيا الحال فاش كنهضروا على داك الشيء. كيبقى فيا الحال حيت مور داك الشيء لا كوب دي موند جات لا كوب دافريك 2010. Ah oui, ah oui. وهنا كل شيء كان تيتسناكم. باسكو جوستومون كل شيء كان شاف لا بريستاسيون، وكل شيء خليت واحد واحد Et انطباع c'est normal اخويا. مزيان انا مزيان. فهمتهم آه آه انا فهمتهم آه الجمهور، انا آه. فهمتهم. انا مغاربه علاش كاين، علاش سي نورمال. كيشوفوا الفرقه دابا، كيشوفوا اللاعب اللي كان في لو جروب، كيقولوا دابا حشومه، دابا حنا غنخرجوا مع بينا. Ouais, ما ouais, يمكنش. ما كانش. C'était. حتى في هذاك الماتش آه. il y a eu un peu de négligence، فهمتي. Ouais. Mais À quel niveau un peu de négligence? C'est-à-dire quoi? Là aussi, on a sous-estimé le Bénin? on a peut-être un peu sous-estimé l'équipe du Bénin, ou là on a peut-être pas pris le match comme il le faut. فهمتي. Oui, oui, ouais. خويا بودر، كنسلم عليك mon frère Bouder, je te passe un grand bonjour. Boudère! Tu vois ce que je veux dire? On a peut-être, Ah, c'est dur, parce que même, je sais pas, quand on va dire ça, on va dire, Faisal, il crache sur l'équipe. ah, Non, ماشي داكشي. Mais ما يمكنش. فاش كنفكر دابا، فاش كنرتاح دابا وكنفكر في لو ماتش ديال بينا، كنقول حشومه.
ما ouais, يمكنش كيفاش درنا باش نخرجوا. جو ريسبكت ليكيب دو بينان، اي ouais, فرقه انا جو ريسبكت. سي بور سا كنقول لك انا في الكره ما كاينش ماتش صعيب ouais, ولا ouais, ديفيسيل ولا فاسيل. ouais. اي ماتش خاصك خصك تدخل تلعب تلعب الماتش ouais. بحال كتلعب الماتش الاخر في لاكارير Oui, ديالك. oui, oui, صافي. oui, oui, واصلا في لافريك اي فرقه كتموت على بلادو. ouais, exact, c'est tout à fait فهمتي. normal. اي واحد بغى يعطي لا بون ايماج دو سون بيي وكيموت على التوني ديالو. وانا حنا ما كانش عندنا داكشي فوالا. Oui, On a eu un peu de négligence, peut-être un peu de fatigue aussi sur ce match. حيت mm, on a aligné ديما les mêmes joueurs, ديما la même équipe, فهمتي. oui, ouais, effectivement, effectivement. Alors Mais c'est justement, dur, mais c'est dur. on va parler un peu de tes coéquipiers, même Mohamed Sama, je pense que tu es, voilà, c'est-à-dire qui m'a gagné en tout. Est-ce que justement, on n'a pas trop utilisé Ziyech qui a une saison hyper chargée. Est-ce qu'il n'aurait pas mieux fallu, c'est-à-dire le reposer pour le premier et deuxième match ou تخليه حتى le troisième match عاد باش ترجع عليه la confiance ديالو و la forme ديالو. انا ماشي باش نقول المدرب ما دارش خدمه ديالو ولا Oui, شي حاجه، ولكن انا الا كنت انا مدرب ديك الساعه ouais, فاش جا حكيم في لا بريباراسيون قبل لا كوب mm, دافريك، mm, غنقول ليه هذوك لي ماتش اميكو ouais. ما جلس تلعبهمش، ما جلس تلعبهمش. غير تريني، Ouais, ارتاح، دير ريكوبيراسيون باش الماتش الاول ديال لا كوب دافريك mm, تعطي الماكسيموم ديالك. ارتاح. exact. هذوك لي ماتش اللي لعبنا في مراكش Ouais. 40 غير دوغري ولا ouais, 42 ما تلعبش. ضربتي عام زوين مع لاجاك، لعبتي شي 60 ماتشات. ouais, ouais, ارتاح. ouais. مي صافي المدرب هو ابخي سي المدرب تو ريسبكت لي ديسيزيون ديالو. Mm, صافي هو خدا لا ديسيزيون دو فير جوي حكيم. بوتيت حكيم mm, اوسي هو بغى يلعب. فهمتي ما تقدرش ouais. تعرف شنو كاين اشنو كاين. شنو وقع. ولكن الا كنت انا غنقول ليه ارتاح، Ouais, حيت حنا عارفين ouais. ليه هو لو جوار كلي ديالنا. Exactement, exactement. شنو l'apport justement ديال حكيم في la sélection l'équipe nationale en termes de pourcentage, c'est-à-dire si on devait donner un pourcentage, Hakim Ziyech en forme, واو. c'est quoi en termes de pourcentage? C'est un Hakim au top de sa forme. Ah oui, ouais, C'est la victoire. ما انا نقول لك انا كاين غايقولوا الناس سي لا فيكتور اسيوري. انا نقول ouais, لك سي ouais, سي حكيم اون فورم au top de sa forme. ouais, لاعب كبير حكيم، ouais, غران جوار. ouais. كيفاش كيقولوا بالانجليزي بيج بلاير ولا ما Des عرفتش كيفاش players, كيقولوا. yeah, yeah, exactement. بزاف. دابا شوف، دابا مشى تشيلسي ماشي ما تقدرش تقول لي شي حاجه. دابا مشى تشيلسي هو ما Ouais, تقدرش تقول هو غران جوار. mm, انا كيعجبني ouais. بزاف. وان شاء الله Le, ouais, هو بقى في الحال، وان شاء الله ان شاء الله غيدير شي حاجه، وان شاء الله فهمتي. ouais, يبا ليسي سون ايبانغ، فهمتي. غيخلي ouais. السميه ديالو في ديالو المنتخب ان شاء الله. في الموت ان شاء الله. غير جوستومون هو انت ما كانش عنده الزهر. انت اللي انتم بيان سور كلكم شنو كي كانت لا رياكسيون ديالكم انتم من وراء جوستومون داك لو بينالتي غاتي كومون فو لافي ريكونفورتي؟ شنو لا رياكسيون ديالكم انتم صافي وهو كيفاش مشينا. كان؟ مم. هو ما كانش مزيان داكشي. علاش مم. ميم لي برولونغاسيون سي نورمال خويا والله. مم. دابا غير انا زقلت بينالتي ديال ماتش اميكال، ماتش عادي ماشي مشكل. Ouais, bien ما sûr. كنتش مزيان. هو ماجين هو ماتش ديال لا كوب دافريك ويتيام دو فينال زقل بينالتي. صافي مشينا Mm. عنده قال لي ماشي مشكل هاني. شكون اللي ما Mm. كيزقلش؟ صافي Ouais, bien انسى sûr. داكشي، انسى داكشي. زيد Mm. Ouais, زيد لقدام. فهمتي. زيد ouais, لقدام ماشي مشكل. اصلا هو فاش خدا الكره حنا عارفين هو احسن ouais, لو ميور تيرور دو بينالتي اللي عندنا. ouais, exact, exact, وصافي exact. وهذاك ما النهار دخلتش الكره، ما دخلتش الكره. ما شنو غدير؟ بغاتش ما ما بغاتش بغاتش تدخل الكره. effectivement, واش effectivement, ميسي effectivement. ما عمرو زقل Oui, بينالتي؟ رونالدو bien sûr, bien sûr. صافي. Ça arrive à tout le monde. واللي تيكون مضرور بزاف هو اللاعب اللي زقل هذاك البينالتي، هو اللي تيكون في واحد الحاله اللي زعماك انكرويابل. انا شفتو زعماك دو بري في هذاك في ليجيبت. جي في كوميم دون كيل ايتا il était زعماك يكذب عليك الكذب. يبقى فيك اللعاب نيت. بيان سور. ولا كيسيون اللي قلت لك جوستومون كنت طرحتها لإيرفي رونار في لا كونفيرونس دو بريس. جو لوي افي دوموندي، كنت قلت لإيرفي قلت له واش ما تظنش بان راك استهلكتي بزاف فيصل، وكان احسن علينا تسترحوا قبل من هادشي. راه قبل من هذاك لو ماتش ديال البنان تسترحوا قبل
هو ذاك الوقت كان قال لي لا، كان خصو يجي ويلعب ويدير دي ماتش في رجليه. دونك كما قلتي كل واحد كيفاش عنده ابخي كل النظريه واحد ديالو. كل واحد بور سا انا جي دو ريسبي اه ان غران ريسبي بون. اه انا نقول اه لك الصراحه جي دو غران اه ريسبي pour Hervé Renard le coach اه qui est passé le coach. J'ai du grand respect pour lui. اه J'oublierai jamais. فهمتي ما عمري غننسى داكشي اللي دار معنا. داكشي اللي اه دار مع المنتخب مع المغرب. سي بور سا فهمتي. دابا صافي هو كيبغي يلعب. هو كيبغي يربح اي ماتش، بغى يربح واخا ماتش اميكال ما عندوش فهمتي. بغى يربح، وي بغى يدير لا ميور ايكيب بوسيبل صافي حنا اكزاكت احترمنا. واخا اكزاكت شوف الماتش الثالث وي كنا ديجا كاليفي. وي اكزاكت اكزاكت. حنا قلنا بوتيت غنلعبوا شويه الدراري اللي ما لعبوش بزاف غندخلوا غنلعبوا شويه. ما لعبناش هانيه. وي ماشي مشكل. علاش المدرب بغى يبقى مع الفرقه ديالو، بغى يبقى في لو 11 ديالو. دار ان او دو شونجمون. خرج وي ديرار دخل مازراوي، خرج داكوستا اكزاكت. دخل داكوستا، خرج بن عطيه صافي. وي Ouais, c'est vrai que زعما on n'a pas la chance n'était pas au rendez-vous في هذاك صافي لا شونس نيتي با le رونديفو خويا. ما انا كيبقى فيا parcours. الحال عاد دابا فاش كنهضر معاك على داكشي كيبقى فيا Ouais, الحال بزاف، وكنفكر وكنقول ما ouais, يمكنش. مي شنو ouais. بغا شنو غدير؟ تقتل راسك. لا ما تقدرش عاوتاني الواحد سي لي مي ان شاء شوز. الله داكشي اللي بغيناه بغي انا، داكشي اللي بغيت غير نفرح البلاد. وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يا ربي. لكن الا Ouais, بغى ربي ان شاء الله نديرو شي حاجه والله. Inch'Allah. C'est ce que tu promets les supporters de بيان l'équipe سور. du Maroc. المهم انا سي مي زوبجيكتيف. انا لي زوبجيكتيف اللي منين بديت مع المنتخب هو فيصل غيحطي لو ماكسيموم ديالو باش يجيب شي حاجه، باش يجيب شي تروفي للمغرب. انا داكشي اللي بغيت. انا ما تهضرش عليا على دي لا ليغا ولا دي Ouais, لا كوبا ديل ري ولا هادي. لا انا نديها غنكون فرحان. ولكن ما غاديش الفرحانه بحال الا جيت بصح بحال ديتي شي حاجه مع مع l'équipe ليكيب du Maroc. ناسيونال. Ouais, ça, c'est sûr que l'équipe du Maroc, ça تبقى هي l'équipe du Maroc, ou l'équipe سي تو nationale en général, ليكيب dans ناسيونال dans ان la carrière. جينيرال. تكون la carrière d'un joueur, c'est ce qui marque un peu le passage ديال un joueur ou le palmarès ديالو هو اللي تيكون بيان مع سور الفريق بيان الوطني سور. المغربي. On va rester مع l'équipe du Maroc, Faisal. Dernièrement, bon, vous avez le plaisir de le découvrir depuis un bon bout de temps déjà. Le complexe, le nouveau complexe Mohamed VI de football, comparativement داكشي اللي شفتي انت dans ta ما carrière عمري de ما عمري شفت شي حاجه بحال هكا. هذاك le complexe, ما عمري effectivement. شفت شي كومبلكس بحال هكا في اوروبا. Ouais. فين دزتي انت. وي ça c'est المهم انا ما نهضرش على فاش مشينا. فاش افيك ليد دو ميدي بن عطيه مشينا وي للسون دونترينمون ديال الجوفنتوس وي فاش exact. كنا في طاليان. ايه فهمتي. وي والله اخويا فاش دخلت في هذاك ديال في الرباط اه بزاف والله. اه واخيلا بريزيل المان داكشي اه ما اه عندهمش بحال هكا. اه c'est سافو دير ديك الساعه في هذاك لو مومون كتقول حنا ونا بي دو فوت حشومه ما نديرو شي حاجه. حشومه من mm, فهمتي. حشومه ما نديو وي شي حاجه، ما نجيبو شي حاجه، ما نفرحوش المغاربه كاملين. شوف دابا شنو كيديروا لينا باش نكونوا مزيان، باش نكونوا دون دي كونديسيون توب. optimal. Ah, oui. Dans de شنو très غندير bonnes conditions, c'est vrai لا que توب هذاك كومبلكس توب خويا. وسي سور كو داك الكومبلكس غادي يعجب بيان سور، راه عجب بزاف ديال لي زيكيب لي غروند زيكيب اللي جو بونس ديجا صيفطوا الناس ديالهم بور دي repérages pour faire des بيان concentrations. سور Je دي pense كونسونطراسيون سي تماك نورمال. on va voir Inch'Allah de grandes équipes هنا passer par le et ça c'est une fierté pour tous les Marocains et c'est surtout une fierté pour le joueur marocain اللي تيلعب في الخارج بحالك. بيان سور والله. Ouais. فاش كتشوف بحال هكا، فاش كتدخل في كومبلكس بحال هكا كتنسى راسك في المغرب. كتقول ما يمكنش Ouais. هذاك Ouais. الكومبلكس. انا خيطافي وداكشي اللي لعب ديبورتيف ما عندهمش بحال هكا. Ouais. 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 C'est فهمتي. vrai, وكتقول c'est انا في vrai. المغرب والله هذاك الكومبلكس ما يمكنش. لا سال دو سبور جامع داخل شحال من تيران كوفير سانتيتيك. فهمتي. واو Oui, بزاف. ouais. كتقول ما يمكنش. ما عمري انا شفت داكشي ابخي. Alors, Faisal, on a parlé du passé, on va peut-être pas parler du futur avant de se quitter. Le futur nouveau sélectionneur, Wahid Halilovic, كيف داز le contact معاه وكيفاش
comment s'annonce le futur مع واحد. با بيان خويا بيان، ما نكتبش عليك، مزيان. مم. فهمتي، هو جا عنده، فهمتي، عنده لي كاركتيرستيك ديالو. مم. وغنقول للناس واخا كيبان قبيح وداك الشيء، مم. Yeah. هو عزيز عليه يضحك. فهمتي، Ouais. ما Ouais. ما نكذبش على الناس، عزيز عليه يضحك. و وفوالا، وخدام. Ouais. سي ان غران ترافايور، خدام. مم. هو الكرة كيموت على الكرة، فهمتي. Ouais. فاش كتهضر معاه، فاش كتبقى ابخي مونجي كتجلس معاه وكيهضر معاه، كيجي عندنا كيهضر مم. على الكرة، كيهضر على فهمتي لي ديربي الرجاوي داير، كيهضر على الكرة، Ah oui. على Ouais. كنت اللي تونا فاش كنت في السعودي، فاش كنت في باريس سان جيرمان مع Ouais. رونالدينيو، فاش فهمتي فاش كان في الجيري، مم. فهمتي. Ouais. كيموت على الكرة وهو بغى يدير شي حاجة. غير باغي خل donc ouais. Ouais. فهمتي، غير خليه، فهمتي، Ouais. خليه المدرب ان شاء الله يكون خير، حنا اوني داير lui، فهمتي. Très bien. Très كو bien. سوا لو ستاف وداك الشيء، مم. خصو الوقت، حيت هو جا بوحدو. هو خطر في Exact. الستاف ديالو جا بوحدو، وخصو دابا يجمع الدراري، فهمتي. خصو دابا هو دابا خصو يختار شكون اللي غيجي وشكون اللي ما غيجيش، لي جوار فهمتي، مم. اللاعب كي لون دوني دي بون، كي مم. لون ساتيسفي ولا لا، صعيب دابا. ولكن ان Oui. شاء الله هو بغى يدير شي حاجه. هو ما جاش باش باش يدير شي، نو. باش هو يدير توريزم، باش يدير فوالا توريزم. فوالا، ما يمكنش. effectivement. كنسلم على اسماعيل، اسماعيل اسماعيل، كوكب. اهلا اهلا وسهلا سي اسماعيل، واهلا بكل ولكن الاخوان. خصك تقول لي، مراد خصك تقول لي وي خويا. اسماعيل، خصك تقول لي اسماعيل كوكب. اسماعيل كوكو، سا سي ان كود واقيلا بيناتكم، انت من اه بعد تقول لي الا بغيتي. هكاك. اسماعيل كوكو سير يا خويا سيدي، داكور. كوكب. Donc, c'est vrai que l'homme, personnellement, je l'ai côtoyé durant les 6 mois. On voit quand même que c'est un monsieur qui m'a dit que je le tourisme, qui a été marqué par le passage d'Yalo à Casablanca, mais qu'un entraîneur de la Raja. Ou Barry Arja, où il et vraiment, il veut marquer de son empreinte le passage d'Yalo au Maghreb, où il réalisait de très très bonnes choses. Ou qui m'a marqué, c'est que j'ai vu, c'est vrai, l'image اللي عنده ديال un monsieur vraiment sévère ou parfois لا. ses idées بغيت داكشي mal interprété parfois داكشي اللي تيبغي يقول et finalement تنجيو تنرجعوا لكلامه باسكو شحال من حاجه قالها في الاول ما بزاف ديال الاخوان ما تقبلوهاش، ولكن رجعنا ان بو بلوز او موان للكلام ديالو. وشفنا بحال واحد ليماج انا اللي حضرت لها في البوغوندي، منين تماركا لو بوت تماك، وملي كانت هذيك لا فيكتوار. C'était quand même c'était très fusionnel entre l'entraîneur et les joueurs. بيان سور. والله عقلت Mm. على هذا الماتش اللي لعبنا في بوروندي، وكنا بغينا Oui, نربحوا باش نجيبوا لا بروميير فيكتوار المدرب. حيت exact. شفنا لي سونساسيون اللي عنده، ولا غرينتا اللي عنده. هو Ouais, خدام، وهو الي تري اكزيجون، فهمتي. ouais. في الخدمه هو تري اكزيجون. هو الوقت معاه ما عندوش فهمتي، الوقت. هو نيشان، هو ما كيكذبش عليك، ما نيشان. كاينش. الا خصو يقول لك شي حاجه دون لي جو يقولها لك، Ouais, ouais, فاس exact. ا فاس كما Ouais. كنقول لك. وفاش ربحنا داك الماتش ديال بوروندي، فاش كتشوف دابا، كترجع كتشوف الماتش اللي لعبناه فاش ماركينا، كنا مشينا ديما نيشان عنده، Ouais. فهمتي. مشينا نيشان على المدرب، على مصطفى حجي، فهمتي. Exactement, exactement. حيت شفت هذيك حيت حيت ليماج. حيت كانوا الناس كيهضروا واش Ouais. غنديروا، واش غيديروا مع ديك المدرب. لا لا لا، Ouais. ان شاء الله نديروا شي حاجه مع ديك المدرب، وان شاء الله بيناتنا كاملين. وحنا اللي خصنا نديروا لو ترافاي دابا في التيران، Ouais. فهمتي. حنا اللي خصنا نديروا الترافاي في التيران باش ان شاء الله يرجعوا عندنا، فهمتي، الجمهور لو بوبليك. سي effectivement. نورمال. هو داكشي. دابا انا فهمت انا آه. لو بوبليك، سي نورمال. Ouais. البوبليك دابا كيعاي، ما بقاش بغاو يجيو، صافي. طلع ليه الدم على الكره، سي نورمال. ولكن ان شاء الله غيرجعوا، وان شاء ان الله شاء غنديروا الله، لو ان ماكسيموم شاء الله. ديالنا. حيت صافي. كاينه كوميم، كاين دراري تالونتيو، كاين دابا كما قلت لك احنا شفنا الوليدات لاعبين في دو غران كلوب في الالمان. اشرف شفنا حكيمي كي لا فيرتي اونتر اوتر ديال المغرب، وديال بزاف ديال اللعابه اللي تبارك الله عليهم، اللي زعما يقدروا مازال يعطيو بزاف جون، بيان سور يقدروا يعطيو جون. بزاف. ولكن داك لو بوت، انا جو فولي جوست سافوار داك لو بوت ديال اشرف كان بحال اون دوبل ساتيسفاكسيون. بان لي بحال سيتي اون كومبينيزون تلعبات ديجا اون اونترينمون وعطات لي فروي ديالها في لو ماتش. في اسكو المجال لا ميم؟ بوغوندي. وي اكزاكت. دابا شوف اشرف كان كيلعب مع غونار، كان كيلعب في الديفونس اغوش، وي اغوش. اكزاكت ودابا اكزاكت. مع المدرب الجديد، فايد، كيلعب في الجناب.
في الجناب ايلي ادغوات دروا، ولعب ادغوا الي دروا اي. ايلي دروا. علاش؟ عنده واحد لا فيتا، وعنده هذوك لي زيفور. هو يقدر 90 دقيقة. وي وهذاك البيت اللي ماركيناه وي شي حاجة اللي خدمنا في لونترينمون. فهمتي؟ اكزاكتومون اكزاكتومون فاش تريكوبيري الكرة، صافي نيشان هو خصو يدير لابيل، خصو يدخل في الوسط. صافي دار اكزاكتومون. لابيل، ما عاد شدوش. هذاك فاش مشى هرب. كانت هذيك لا ساتيسفاكسيون جوستومون ديال اون اكسيون ترافاي لونترينمون اي ترافايي ريوسيت. داكشي على داكشي علاش ترافايي، على داكشي علاش فاش هو ماركا مشى عند المدرب. اكزاكتومون اكزاكتومون. لا هو لا تمزراوي واحد الوقت هو في لو دوزيام بوت شفنا داك الشيء اه سيتي بيان سيتي سور، فريمون تري فيزيونيل. وكان بزاف كان داك الشيء بزاف. زعما فريمون سي ça m'a fait vraiment plaisir et chaud au بيان cœur de سور. voir ça زعما que c'est une image اللي غتبقى ليا بين لا بين بين عينيا. حنا مع، حنا وني ديغيغ لي. واخا سمعنا داكشي الهضره اللي كيقولوا على المدرب غيجي اش غيدير، واش لا ما يمكنش، حنا معاه. وبك لا جينيراسيون اللي جات دابا ان شاء الله غنديروا شي حاجه، وان شاء وي الله عاوتاني غنفرحوا عاوتاني البلاد، المغرب كامل، المغاربه، بحال فهمتي، بحال في لا كوب دي موند 2018 والله. اكزاكتومون اكزاكتومون. وكان تبارك الله البوبليك. ودايوغ الماتش اللي كان بريفو، ماتش اوفيسيال اللي كان بريفو في الدار البيضاء. كنتو فينالمون اه ليكيب دو Maroc وهو il y tient beaucoup à revenir بيان سور. à Casablanca. Il voulait jouer son match depuis d'ailleurs من نهار جا هو كان باغي يلعب في الدار البيضاء وباغي يرجع لا لكازابلانكا احسن ويعاود خويا احسن تيران في المغرب ولا؟ ما نكذبش عليك خويا، وانا لعبت في برنابيو، ولعبت في كامب نو، ولا في، خويا ما يمكنش. فاش كتلعب في دونور في كازا في دار البيضاء ما يمكنش، ما يمكنش شي حاجه. خصك تلعب واخا الجمهور ما غايكونش معاك، واخا دابا الجمهور كيعيق، خصك ترجع تلعب في كازا. علاش؟ فاش كيجيو الفراقيه يلعبوا الاخرين. ضد المغرب في كازا والله الا كيخافوا. سي effectivement سي انا تنقولوا دابا بحال دابا اون فرانس نقولوا لو شودرون فلان فلاني، لو شودرون ديال بيان جوفرا سور. غيشار ولا جو فوغيشا. سي ان افونتاج اللي خصنا حنا هنا او نيفو ديال ليكيب ناسيونال اللي خصنا نستافدوا منه. حيت effectivement ملي تدخل ستاد دونور هادشي سني با بور دير كو لي زوتر تيران سون با بون، ولكن لو لا ستاد لي دونور تيران ريست بيان سور. كوميم ما ريست. كتقول كتشوف دابا التيران في مراكش، التيران في اكادير، التيران في طنجة، حتى داك التيران فين لعبنا في وجدان، وي تبارك الله هذاك التيران ما وي وي فهمت. وي وي هذيك لا بيلوز effectivement داكشي. effectivement في الرباط. المهم عندنا لي تيران، tous les ولكن terrains نقول لك لومبيونس، Agadir هذيك لومبيونس Marrakech ديال وي كازا، هذيك لومبيونس وي ديال كازا شي حاجه اخرى. وي exactement. Donc ان شاء الله لو ان فيتور شاء الله يكون خير والله، ان لو شاء الله فيتور داكشي اللي بغيت. يكون مزيان بزاف وتشوفوا دو بون ريزولتا. ان ليكيب شاء الله. ناسيونال فيصل، ليكيب ناسيونال سي با uniquement le sélectionneur parce que كاين بزاف ديال الناس اللي qui travaillent dans l'ombre في l'équipe nationale. Est-ce que tu as une بيان pensée سور pour eux ce soir particulièrement est-ce que par exemple بيان سور. تعرف بان كاين تتشدوا بزاف في واحد جمال تشدوا فيه بزاف. انا نقول لك صراحه، شوف، الى عقلتي على داكشي، فاش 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 دينا لا كاليفيكاسيون ديال كوب دي موند كوت ديفوار. اييه فاش انا شديت الميكرو، اول حاجه اللي درت بغيت نوري للجمهور المغاربه كاملين، ماشي غير حنا لي جوار ولا لو ستاف، ميم هادوك الناس اللي خدامين لي زانطوندون، هذاك اللي كيغسل الحوايج، هذاك اللي كيجيب لك الحوايج ديما جديد، هذاك لانطوندون، يونس جمال، نزهه، فؤاد، شوفور دو بوس شوفور دو بوس الشلحي، لو كولونيل فاش كنقولوا لو كولونيل وغدا، فهمتي. انا كنت بغيت لو دكتور، فهمتي، لي كيني اكزاكت، حتى هما حيت ما كنشوفهمش، ولكن حتى هما هذوك الخدمه اللي كيديروا كل نهار فهمتي، الماساج اللي كيدير لك، ولا لانطوندون كيبقى معاك كيقول لك سعيد. اكزاكتومون. كيفاش كنقولها لا، كنقول ديما سعيد غنو سعيد غنو، فهمتي. سعيد حتى هو كيفيق ديما، كيفيق الصباح، كيجمع التيران، كيجمع الحوايج ديالك، كيصبر الحوايج ديالك. جمال، يونس، جمال، بزاف، رشدي، بزاف، علاف،
فرحات ايوا اكزاكتومون. تولي كيني كلشي كاملين درا. دابا ميم اللي كاينين جداد اللي دابا جاو وي. فهمتي. داكشي علاش شديت الميكرو وقلت اي واحد غيهضر غنمشي وي. عنده وغنقول اي واحد غيهضر. علاش؟ حيت حتى هما يسون امبورطون. Effectivement, effectivement, والله effectivement. C'est des gens qui travaillent dans l'ombre دون لومبر ou qui travaillent dans l'ombre et qui font وكيضربوا mettre تماره بيان سور. كيضربوا التماره ديال بصح. راه كاين اللي والله ما والله تينعش، كاين. انا نقدر نقول لكم نشهد بها بانك غير لا جيستيون ديال لي توني ديال بزاف. توت لي سيليكسيون. سي انكرويابل، واو سي انكرويابل. ولكن الحمد ايماجي لله زعما الحمد لله. كاينه une bonne entente. و سي سكو جي بي remarquer entre justement مع هاد الدراري. كاينه ميم des relations familiales parce que هادوك الدراري هادوك ils se transforment parfois en psy. هما اللي parfois اللي بيان سور. تجي يريمونت لو مورال زعما شحال من مره انا اه. شحال من مره انا كنجمع مع جمال يونس سعيد كنضحكوا وي. كنهضروا كنحس راسي بحال كنت فهمتي اه. في الزاويه في بلادي فهمتي اه. كنجلس معاهم كنهضروا كنضحكوا وداك الشيء وتا هما وكنحس. تعرفوكم مزيان، تا هما فوالا ايوا تا هما. ما خصوش غير سلام جمال راه ليا التوني ديالي راه ليا بصح. الحوايج ديال لونترينمون. اه. لا اه. ما يمكنش. لا خصك تعرفوا تبارك الله عليهم كل واحد. وفريمون انا شابو بور لو travail qu'ils font. ميرسي خويا والله برافو برافو برافو. ان غران Faisal, شابو. merci, merci beaucoup. Faisal, Anna, je ne vais pas te retenir plus que ça الله parce que يحفظك خويا vraiment, شكرا مراد. c'était très, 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 très agréable de مرحبا t'avoir. مرحبا. وانا متبعك في هذا الكونفينمون في رمضان. تنشوفك تبارك الله عليك. Tu ne refuses jamais les invitations qu'on te لا لا fait. Tu devais justement passer avec moi hier. قلت لي راه كاين واحد الاخ تا هو كان طالبك قبل مني. و tu as راك نهار يدو في الدخول زعما que tu es là et tu réponds présent. مرحبا. هضرتي لي على هذاك صدر la fausse polémique ديال هذاك l'histoire ديال la chanson. J'ai vu des messages passer على محرز، على les déclarations ديال محرز. paraît-il il y a لي eu une déclaration ديكلاراسيون شحال هو شهر. قال شي ديكلاراسيون بحال. ولكن هو كان كيهضر على ولاد الدرب ديالو في فرنسا فهمتي. دابا d'accord. مغاربه في الكارتي ديالو فهمتي بحال حنا مغاربه ما بغيناش بحال المغاربه ما بغيناش يربحوا الجيري فهمتي. وحنا d'accord. اصلا كنا معاهم غير هو كيهضر exactement على صحابه من فرنسا. ما d'accord. donc كيهضرش ماشي واقيلا بالمغرب كامل. ما عمماش على المغرب. دونك لا ما يمكن. ابخي ما فوالا. عرفت انا هو اللي ouais هضر ouais انا فهمتي. c'est vrai ما le كنقول حتى حاجه على contexte. داك الشيء. هو ليستوار ديالو بوحدو. هو c'est vrai اصلا هو مغربي exactement. مو مبا مغربيه. ماروكان مو مغربيه وداك الشيء مو مغربيه. دونك ضروري effectivement. المغرب غيكون معاك. Exactement, exactement. Ben, on leur souhaite un bon parcours. المغاربة معروفين on est pacifiste وتنبغيو الخير للناس اللي فوازان ديالنا والمغاربة والعرب en général. هذا هو اللي كان ياك فيصل. داك الشيء اللي كاين اخويا مراد. فيصل ميرسي بوكو. سلمي دو على ريان افيك نبيل بليزير. ديرار. غادي تصيفط لي واحد الميساج وغتقول لي راني تنتسناه غدا ان شاء الله. تقولها ليه مرحبا وتاكد عليه مزيان داك مرحبا العفريت. مرحبا اخويا تقول لي مراد. merci beaucoup, merci pour tout. مرحبا Et je te اخويا souhaite مراد. beaucoup de bonnes choses. J'espère. J'ai vu دو un ميم. message passer tout à l'heure qui قال لي شي واحد على le passage des voitures que c'est ما عرفتش c'est pas officiel ولكن قال لك c'est possible de passer en voiture. ما عرفتش لا c'est pas قالوا officiel. قالوا سي قالوا سي بوسيبل تمشي بالطوموبيل ولكن خصو يكون عندك طوموبيل مع بلاكا ديال اسبانيا فهمتي. انا ما عنديش d'accord. طوموبيل. فين هي d'accord. الطوموبيل فين غنخرج الطوموبيل فهمتي. d'accord. وانا d'accord. درت لو نيسيسير قالوا لي عمرت هذاك لو فورمولا عمرته. bien sûr. bien sûr. ولكن فاش سولني شنو هي لي ماتريكول شنو هي الموديل ديال شنو الطوموبيل ديالك شحال نتوما في الطوموبيل ما عنديش طوموبيل ما عندي ماتريكول. exactement. وان شاء الله الخير. ولكن شوف يكون خير خويا مواد. داك الشيء اللي الخير. كنتسنى انا. ما كنتسنى غير داك الشيء ان شاء الله. ديما كنفيق وكنشوف الميل ديالي كنشوف واش غيجاوبوني واش كاين شي فور واش كاين شي حاجه. ان شاء خصني الله ان الصبر شاء الله. وصافي. Alors, un dernier message, le public Dialek qui te suit, qui sont très très nombreux à te suivre et qui ont été très nombreux. On est à plus de 1000 et quelques personnes qui te regardent à l'instant même. Un dernier message, تبغي تقول لهم. غنقول لهم كنبغيكم بزاف وشكرا بزاف على l'investissement que vous donnez فهمتي. كتشجعوني وداك الشيء كتكونوا معايا. كنبغيكم بزاف كنموت عليكم وديما مغرب. Voilà. والله يعاونكم ورمضان مبارك كامل. Merci beaucoup Faisal. Bon courage pour la suite de ton parcours. Bon courage Merci, en club.
et bon Merci. courage avec l'équipe nationale. À très bientôt. À très À très bientôt, خويا bientôt. مراد. Très الله يعاونك bientôt. خويا، بسلامة. Salam. فوالا كنا مع فيصل فاجر، سيتي تري سامباتيك. تنشكركم بزاف، كنتو كتار بزاف هاد الليله هادي. دونك سا مفي فريمون بليزير. ابونيفو، راه كاين بزاف ديال الاخوان اللي ما كانوش عارفين بان تندير دي لايف انستغرام كل ليله بارتير دو 22 من 10 الليل. كاين بزاف ديال المفاجات وبزاف ديال الرياضيين والكويريه اللي غادي نستضيفهم في هذا لو كونفينمون هذا. وتنقول لكم بون سواري. شكرا بزاف. كانوا بزاف ديال الميساج، وغندير واحد الليله عاوتاني فاش نعطيكم لا بارول ونجاوبوا ونعرفوا ان بو اشنو كاسكو فو بونسي دان سوجي بيان بريسي. نعزلوا واحد الموضوع بالمعقول ونهضروا عليه. ميرسي بوكو. ميرسي معاذ، رجاد، نزهه بزاف. والله الا vous étiez très nombreux. Ça m'a fait vraiment plaisir de vous avoir ce soir avec moi. Merci. À très bientôt. Ciao.